السلام عليكم حبابي حباباتي. البارح شفت واحد la vidéo ديال واحد السيدة معروفة ويمكن دايرة ال buzz هاد الايامات، خارجه قالت لهم انا طلقت والرجال ماشي، بدات كتنشر داك السم ديالها، والرجال خايبين والرجال ماشي مزيانين، وياك ديروا الثقة في الرجال، وياك تضيعي صحتك على راجل، وياك ديري وياك ديري. اختي راه انتي علاقتك فاشلة مع طليقك. واش نشدو راجلك هو محور الكون؟ هذاك طليقك هو محور الكون؟ واش هذاك طليقك نسخه على باقي الرجال؟ انتي اختي خديتي شماته ولا ما عرفناش اصلا واش انتي فيك المشكل ولا هو. انتي خديتي، حنا نقولوا داك الراجل حنا ما كنعرفوش، حنا نقولوا شماته وماشي راجل. واش غتنوضي خرجتي من واحد العلاقة فاشلة، علاقتك انتي، وغتنوضي وغتطبقي على الرجال كاملين، ولا غيخرج واحد الفاشل ما نجحش ليه زواج وغيقول لك كاع البنات العيالات ما كيسواوش. على انتي مني كنتي مزيانه مع راجلك علاش ما كتقوليش الزواج زوين، تزوجوا يا البنات وتهلاو في رجال؟ non، داكشي كنتي سعيدة، ما خاصش الواحد يكون بحالك. ولكن من تفرقتي كتشدي كلشي وتحطيه في سطل، كتشدي كلشي الرجال قدام في سطل واحد. ما عرفتش انا فين غادي بهاد العقلية. ودوك الهاربات اللي كيسمعوني حتى هما نقول لك بصح، وهي عمرها ما تزوجت، عمرها ما باقا في اصلا في دار عائلتها، وكتعمريها انت بالسم، كتعمريها داك التجربة الفاشلة اللي عشتيها وما نجحتيش فيها، كتعمري السيدة كتشحنيها. انا نعرف وحده vraiment كتبغي هذوك الناس اللي كيتابعوها، كتجي تقول لهم سمحوا لي انا فشلت في تجربتي وتاشيمي، ولكن ماشي كلشي بحال بحال. انتي كلشي انا كنسمعتك طول الفيديو، والرجال الرجال الرجال الرجال، باقا معقدة، باقا ما سيري اختي حتى تبراي من داك الغريم ديالك، حتى تعالجي نفسيتك، تعالجي وخرجي وهضري بتوازن، كوني متوازنة. دابا عندي ما لقات ما دير، لا فشلت في علاقة ولا فشلت في حياتها، كطلعت تفرقع على عباد الله. خاصهم كلشي يكونوا بحال، خاصكم كلشي تطلقوا، خاصكم كلشي تطلقوا تولوا بحالها. ما فهمتش انا هاد العقلية صراحة. طلعي assumez انا فشلت في علاقتي يا البنات وما ديروش هاد الاغلاط اللي درت، ولكن خاصك تهضري هكا. نتوما غير كتطرقوا ولا كتوقع لكم شي مشكلة، خاص كلشي يعيش بحالكم. لا اختي، هذاك قرارك، هذاك اختيارك، اختاريتي انتي وخودي دا اش كيقولوا، خاصك تقبلي هادشي اللي وصلتي ليه، خاصك تكون assumez. حنا امتى كاين شي وحدين عندنا لا راه الطوبيس ما جاش، الطوبيس اللي ما جاش ماشي انا ما جيتش في الوقت، وهي هادي. انت اختاريتي راجل فاشل، راجل مثلا ماشي مفاهمش معاك، شو علم الله اش بينك وبينه، ما نجحتش العلاقة، واختي لا فوت فيكم بجوج، واسيمي قولي لا فوت بعدا، على الاقل قولي لا فوت فيك انتي، خرجي وقولي لا فوت فيا انا البنات، وانا درت هاد الاغلاط وما ديروهمش، وراه الزواج زوين، وتقدر طيحي مع ولد الناس كما تقدري طيحي مع ولد الحرام، وتقدر انت يا الراجل تطيح مع بنت الناس كما تقدر مع تطيح مع ولد الحرام، مع بنت الحرام، وحياة كلها تجارب، حياة كلها تجارب، شد حياة كاملة اللي كتشوفها كلها تجارب. انا كيعجبوني الناس اللي ك assumer، ماشي كتطلقوا ولا كتفشلي في شي حاجة كتطلعي وكتنشر هذاك السم ديالكم. فين غاديين بهذا الشيء؟ فين غاديين؟ تمرين انت غتوعاو، فين غاديين بهذا الشيء؟ خرجي وهضري تجربتك انتي، قناعاتك انتي، قراراتك انتي اللي خديتيها، وكوني assumez. وكنعاود نرجع كوني assumez، ما بغيتش نذكر انا الاسم ديالك، ها ما بغيتش نذكر الاسم ديالك. وكنتمنى باش هاد الفيديو تراجعي نفسك، لانكم راكم بزاف وبزاف. هاد المرة ما نبغيو تخرجوا وتهضروا على الطلاق ديالكم، هضروا حتى على السعادة ديالكم. خرجوا وعطوا واحد المثال للشباب، وعطوا واحد المثال للناس اللي مازال ما تزوجوش، واللي مثلا مطلقين. لا، وراه الناس طوب وحجار، والناس تكون واحد الهضرة دبلوماسيه، ما تكونش هضره ديال الناس الجهال، ديال الناس المكلخين. العالم راه العالم، عرفتي العالم شحال فيه من بلاد وشحال فيه من جنس. كتجي انتي كتحدديه في واحد كحل الراس تلاقيتي معاه واحد. هاد الجهل ديالكم ما عرفتش انا امتى غيسالي، ما عرفتش. الزبالة كتبقى تقلب على خوتها حتى تطيح معاها، كتخرج كتزبل في عباد الله كامل، كتقول كلشي ما كيسواش، كلشي بحال بحال. ما فهمتش انا هاد العقلية من جاية. غنعاود نقولها لك، il faut assumer. خاصك هاد المرة انا كنهضر معاك انتي وكنهضر مع اللي بحالك. درتي شي قرار خديتيه في حياتك وقولي او كوني قاده به، قولي اخديتو ودرت هاد الغلط وجدت وطلعي كما نعاود نقولها. لا بغيتي تشاركي مع المشاركين ديالك، مع الناس اللي كيبغوك، شاركي معاهم شنو الاغلاط اللي درتي، ماشي تحرضيهم، ماشي تحرضيهم، وهضري ليهم على النوع ديال الراجل اللي طحتي معاه باش éviter انه باش éviter انه طاح مع داك النوع. مثلا لا كان هو خايب حنا نقولو خايب، حتى انت راه ما عارفينك، يقدر عندك يكون عندك شي caractère خامج تا واحد ما يقبل عليه، يقدر وحتى هو يكون كما قلت لكم ماشي في المستوى وبوزبال حتى هو. ما عرفناش حنا لحد الان. هي il faut assumer قبل ما تنشروا السموم ديالكم، il faut assumer. تما فين كنحترمك انا ونقدرك، نحترمك ونقدرك ونقول oui elle est capable، قاده مرا وقاده، خدات القرار ديالها وقالت انا درت هاد الغلط واعترفت به، وما ديروش البنات هكا وما ديروش هكا. ولكن ما تحطيش رجالكم في سله وحده، وما تحطش العيالات كلهم في سله وحده. Il faut assumer. درتي شي حاجة و assumer ها، كون قد فمك قد هذا. هادشي اللي نقول لكم، خليكم الراحة.